لمن يعتقد أن خصلة ثمينة كالوفاء تنحصر فقط على الإنسان، فهذا اعتقاد خاطئ. فقد أثبتت التجارب والسنين أن هناك من الحيوانات وخصوصا الأليف منها من يتمتع بخصال قل نظيرها. فقد تفاجئك عشرات القصص أبطالها حيوانات رسخت في العقول مشاهد حب ووفاء لمالكيها، بل الأكثر إثارة للدهشة أن تستمر تلك المشاعر حتى بعد الوفاة وتعاقب السنين. من قصة الكلب هاتشيكو، كيف أصبح أسطورة للوفاء وكيف عبر عن ارتباطه بمالكه. كل هذا وغيره تحمل الإجابة عنه الدقائق القادمة من هذا الفيديو، ولكن قبل الخوض في التفاصيل ندعوكم مشاهدينا الكرام إلى الضغط على زر الإعجاب وزر الاشتراك، وكذلك تفعيل خاصية الجرس للتوصل بكل ما هو مذهل غريب وواقعي. لنتابع. أصدقاؤنا، لا تنسوا أننا قد بدأنا في قراءة 5 تعليقات في نهاية كل حلقة. اضغط زر الإعجاب واترك تعليقك سواء كان رأيا في القصة أو انتقادا بناء، وسوف نجيبك في نهاية الحلقة المقبلة. فلنبدأ. إنها قصة واقعية ضاربة جذورها في منتصف العشرينيات من القرن الماضي. عاش تفاصيلها البروفيسور هيتسابور وإينو، وهو أستاذ في قسم الزراعة في جامعة طوكيو، والذي ظل لسنين يعيش وحيدا إلى أن نشبت صداقة بينه وبين كلب يدعى هاتشيكو، وذلك خلال العام 1924. قد تظن في البداية أنها قصة صداقة عادية، لكن القادم من الأحداث يحمل بين طياته العديد من التفاصيل التي تجعلنا أمام صداقة من نوع خاص. فالمعاملة الطيبة التي كان ذلك الكلب يحظى بها من طرف مالكه جعلته يتعلق به إلى حد الجنون، حتى أنه بدأ يرافقه معه كل صباح إلى محطة القطار وهو في طريقه إلى عمله، ثم يعود ليجده كلبه المخلص لا يزال في انتظاره ليرافقه مرة أخرى إلى المنزل. خاصية تلك العلاقة الفريدة التي جمعت البروفيسور هيتسابور أونيو والكلب هاتشيكو جعلتهما تصبح محط أنظار سكان تلك المدينة، والذين بدورهم ألفوا مشهد ملازمة الكلب لمالكه. استمرت العلاقة على ذلك المنوال إلى أن حل اليوم الذي انتظر فيه الكلب الوفي صاحبه، ولكن على غير المعتاد، فهذه المرة لم يأتي. في حين ظل يبحث بعينيه بين المارة والمسافرين عبر رحلات القطار بتلك المحطة عن صديقه الذي اعتاد أن يصطحبه في الذهاب والمجيء، ولكن للأسف فهذه المرة لن يأتي البروفيسور، فقد أصيب بجلطة توفي على إثرها داخل مقر عمله وتم دفنه هناك. مرت الأيام، لكن هاتشيكو ظل منتظرا ولكن دون جدوى. أمام ذلك المشهد المؤثر والمحزن وقف سكان المدينة عاجزين عن فعل شيء لذلك الكلب الوفي، فكيف سيمكنهم إخباره عن أنه لم يعد هناك أي جدوى من الانتظار، وأن صديقه قد ذهب بدون عودة. كما حاولوا أن تنشب علاقة صداقة بينهم وبين الكلب لتثنيه عن الأنظار ولكي يستطيع أن يكمل حياته بشكل طبيعي، ولكنه رفض واستمر واقفا في محطة القطار لمدة 10 سنوات متواصلة على أمل ملاقاة صديقه مرة أخرى. فلم يبقى أمام سكان المدينة إلا التعاطف مع حزن هاتشيكو، فأصبحوا يقدمون له الطعام بشكل يومي ويحاولون إسعاده بطرق مختلفة على أمل أن يستطيع تجاوز حزنه، ولكن نظرة واحدة إلى عينيه كانت كافية لكشف مدى الحزن والألم جراء فراق صديقه. ومع مرور الأيام بدأت قصة الكلب هاتشيكو تنتشر بين الناس، تتحدث عنها وسائل الإعلام ومختلف الصحف بالبلاد، حيث أصبح يعتبر أيقونة للوفاء والإخلاص، حتى أن قصته أصبحت تدرس في الكتب الدراسية ومثالا يضرب في الوفاء.
وقبل عام من وفاة هاتشيكو، وبالضبط خلال العام 1933، قام أحد الفنانين اليابانيين والذين تأثروا بقصة وفاء ذلك الكلب الأسطورية بنحت تمثال له، كما قامت بلدية المدينة وبحضور هاتشيكو نفسه بتدجينه أمام بوابة محطة شيبويا، والتي كانت شاهدة على تفاصيل قصة انتظاره أمامها لسنوات آملا في عودة صديقه. إلى جانب ذلك، وفي عام 1948 قام فنان آخر بإبداله بتمثال جديد من البرونز، كما أصبح البوابة تحمل اسم هاتشيكو كوتشي، والذي يعني مخرج هاتشيكو، وهي إحدى البوابات الخمس لمحطة القطار تلك. ومن ثم أصبح ذلك المكان معلما تاريخيا وقبلة للسياح، بالإضافة إلى أنه أصبح كذلك مكانا للقاء العشاق والأصدقاء المنتظرين والراغبين في التقاط الصور التذكارية المؤرخة لأغرب وأجمل المعالم عبر العالم. كما أنه وبعد سنوات من وفاة الكلب هاتشيكو تم تأليف عدة كتب في ذلك الشأن، كما تداولت مختلف وسائل الإعلام وعبر العالم قصته، فتحدث عنها الكبار والصغار، وأصبحت قصته تدرس في الكتب المدرسية كمثال على الوفاء والإخلاص، بالإضافة إلى أنه تم تمثيلها في فيلم ياباني خلال العام 1987 حاملا اسم هاتشيكو كومونوكاتري، بعد أن تحول إلى أسطورة يابانية. جدير بالذكر أنه وبعد سنة من إنشاء التمثال عثر على هاتشيكو ميتا في إحدى شوارع شيبويا، وقد تم تحنيط جثثه كما عرضت في المتحف الوطني للعلوم في مدينة طوكيو. كما أنه وخلال الحرب العالمية الثانية تم هدم التمثال وصهره لصنع ذخيرة للمحاربين، وبعد إنهاء الحرب أعيد نصب تمثال جديد في عام 1948 في نفس المكان، كما يتم تكريم هاتشيكو بتاريخ 8 من مارس من كل سنة، وذلك في احتفال تذكاري رسمي أمام محطة القطار المسماة شيبويا في العاصمة طوكيو. وبعيدا عن اليابان، فقد اشتهرت قصة الكلب هاتشيكو عبر مختلف بقاع العالم، وفي العام 2009 تم اقتباس القصة وتقديمها في عرض سينمائي من خلال الفيلم الأمريكي المشهور باسم هاتشيكي حكاية الكلب هاتشي الدوغ ستال، والفيلم من بطولة الممثل ريتشارد جير. والجدير بالذكر أنه قد نال استحسان النقاد، كما حقق نجاحا كبيرا في صالات العرض السينمائية. وفيما يلي مشاهدينا الكرام، تحت طلبكم ووفاء بالوعد ندرج ل5 تعليق وردت خلال الحلقة السابقة. تيتش إبراهيم محمد: قناة جميلة ومحتواها رائع، خصوصا في سرد القصص تجعلك تعيشها في الواقع. تحية لك من تيتش إبراهيم من السودان. حسام الدين سالم: واصل يا مبدع حتى تصل إلى القمة، شكرا، أتمنى أن تقرأ تعليقي. مستر راغب يوتيوب: والله إنك أسطورة وأحب محتواك كثيرا، أرجو أن تستمر، أرجو أن تقرأ تعليقي، متابعك من بلد المغرب. يوسف بريد: أنت شخص رائع وطريقة شرحك للقصص رائعة جدا، أشكرك جزيل الشكر على المعلومات والقصص الرائعة، ثابر وفقك الله. مهدي كامل: قناة غاية في الروعة والجمال والرقي، وإن شاء الله توصلون إلى 1,000,000 مشترك وأكثر من العراق. وفي انتظار تعليقاتكم الجميلة وانتقاداتكم البناءة، نودعكم مشاهدينا الأعزاء على أمل اللقاء في فيديو قادم مع قصة غريبة ومثيرة. دمتم في رعاية الله. أصدقاء قناة وقائع، لا تنسوا الإعجاب والاشتراك لتشجيعنا على نشر المزيد من هذا المحتوى. هذه فيديوهات أخرى قد تعجبك. موعدنا غدا.